السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ يا كلشي مزيان؟ اليوم بغيت نوريكم نشارك معكم واحد الفريخات ديما كتسمعوا الاصوات ديالهم ملي كنكون كنصاوب لكم شي شيوا اولا شي ماسك. هما هادو هما الشيوات ديالهم، شتيهم كياكلوا البيض، الخاص، بروكولي، كياكلوا هادشي. دابا عرفوا راسهم كيتصوروا، ما بغاوش يغوتوا، ولكن عندهم شي اصوات راه دائما غتكونوا كتسمعوهم. الله على صوت العصافير. هادي مسكينه راه عندها البيضات ديالها. هادي حتى هي راه في العشيات ديالها، شفتوها؟ ما بغاوش يغوتوا، راه كتسمعوهم دائما عندهم واحد الصوت راه رائع. دي عزيز عليه الفراخ راه غيعجبوه بزاف. هذا هو الدواء ديالهم وداك الشيء. انا ما عارفاش فيه هادشي، يعني غير بغيت نشارك معكم حيت دائما كتسمعوا الاصوات ديالهم وصافي. هذا كل نوع وكل واحد عنده السميه ديالو، كل واحد عنده سميتو. كاينين الوليدات وكاينين الكبار. شفتوا تبارك الله، شفتوا ما شاء الله. ما كرهتهمش دابا يبداو يغوتوا باش تسمعوا الاصوات ديالهم. عندهم واحد الرنين هائل تبارك الله. دابا كلهم وليدات هادو تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم بارك. يلا يلا غوتوا غوتوا، يلا يلا. مني ما كنكونش حداهم كيعرفوني كنطيب ما كيسكتوش. دابا مني جيت عندهم ما بغاوش يغنيو والو. دابا وقت الماكله دابا حيت عطاوناهم الماكله داكشي علاش. هاد الوليدات الصغار كيتعلموا دابا من الكبار. الكبار هما ملي كيغوتوا كيسمعوهم، حتى هما شتي كيحاولوا بانهم
والله كيتعلموا. سمعوا سمعتوا اللي كيسمعوا التغاريد ديال الكبار، والديهم كيبغيو يغنيو بحالهم حتى هما. يا ربي شي واحد يغني، عرفتي كيدير واحد الصوت راه زوين، راه غتكونوا كتسمعوه. واحد الاصوات راه ما نقولش لكم راه غزاله، غتكونوا كتسمعوها في الفيديوهات ديالي كاملين. ما كاينش شي واحد اللي ما فيهش صوت العصافير. سارة راسي. شوفوا ما شاء الله الوان. شو هذا واعر هذا، شوف كيفاش داير، شوف فن بزاف كاع غزال. شوف بوغوس. شوفوا الالوان فيهم كيفاش دايرين، ما شاء الله. يلا غردوا. ولا اصوات كيكونوا في الصباح. سمعوا اصوات ديال الصباح كيكونوا زوينين.
الله كي كينوضوا في الريش باقيين صغيورين. ما شاء الله. هذاك يلا كيبغى يتغدى، يلا بدا كياكل مشى. هادشي زوين بزاف، ولكن راه فيه تماره. يعني كل مره خصك تغسلي ليهم هادشي، تغسلوا ليهم هادشي اللي كديروا ليه في الماء والماكله ديالهم، طيبي ليهم حتى هما البيض، تعطيهم هاد الخص هذا وهاد كيقول الزوين، وقيلا الزوين وهذا ما عرفت شنو سميتو. المهم هذا الماكله ديالو خص كل مره خصهم العنايه حتى هما. يعني ملي كيديروا البيض ديالهم كيبقاو حتى كيخرجوا الفريخات صغيورين كيتعزلوا بوحدهم حتى هما. وكل فرخ راه عنده السميه ديالو، راه ماشي كلشي بحال بحال. شفتي ملي كيكبروا شويه كيجيو هنا. ولكن راه زوين بزاف ما شاء الله.